يمسكن تسفازجي سلام طعنا هبل زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتالكم عديم فلمان زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريكا ريل استيت ملكتو تخطاتنا خنملس ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريكا ريل استيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتا ماب كباب الدعرون نمنبري أبايت نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أمس رح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أمدلام أتاماماني مايكر سمدريم باركينج مخاين نمحبراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتتم درجة زحلو غزاوتي ب 15 مئتاوي قد مكفلت راي وننت منبري أبايت نقدن يخونم هورن أفريكا ريل استيت نسبونسرنا هورن أفريكا ريل استيت أزينانا نمسجن تقراي كاب ببعراي محراسن عب مولو ميكانيزيشن كتسجاجر كمز سرح بريزيدنت جيزام محدار تقراي ليتنال الجنرال تادس وردقليصوم اتوم بريزيدنت نزيز بولو اب مفرياي ماشينريتات حرشات عامه ميكانيكال انجينيرينج عدت اب استسالطلو اوانيو شويت مول عالم نتو عدت تملكتاتنا لعلوتا مرارحا جيزاو ممحدارن كالوت منغستاو اكالتنا بسترخبلو ام فري ماشينريتات حرشا زخونه طعامه ميكانيكال انجينيرينج عدت تساليطوم ابت عدت استرخبو بريزيدنت جيزاو ممحدار تግራይ ليتنال جنرال تادس ورده بطعامه ميكانيكال انجينيرينج زسرحو زلو ماشينريتات حرشا بمناد تግራይ اب حرشا تهتلو كاب زلاو بحلاو منغدي بموصا نامولو ميكانيزيشن مسغار كسرح يلوم رافتناي بعري حرشا يكون نكمل زلنا ميكانايز كنقور لنا حرشان هذول يتناي مدى بحيثنا نغيز لنا تناي ميكانايزيشن حرشا ميكانايزيشن دما الله تراكتر تعيسكا كام محراسو ملسلاسو مزرعو مرد زرعي مدلاو مداوريا مدلاو كاو دما تي تمويس اخلي هوينو كعبتو زقبلت ناي مخدا وينتو نخيد موقعي إلى مزبل وزلو كل خيدو بمولو ذي ناي بقرا انترفنشن جيف زنارة أو كل زنارة بمول آياتها ميكانيز كتجبر زلا طعام ميكانيكال انجينيرينج كاوص ازاتو زنبرو ماشينات اوشط عدك فوريكا مغبرن ام زمان حرشان يبعلو اجام كام مفصامن بتوسخين العلي 55 وغنات بغيزاون قومن سرح عدل كم زفطره مسراتن اكايد سرحن اتتكال ايتطعام غبرم كيل يغلصو 500 شحبر مبغس كابيتال فليما اوزي اوان اوزي حز اوان عرسو خيلو زقومه تكال وناني لا 8 مليون بر كابيتال زخون خيليو بتوسخ العلي 55 وغنات قوامن غيزاون سرح عدل فطير يركب حلافي بيرو حرشان هفت تفطرون تግራይ ايت عالم برهان هاريفيو بوغونوم از سرح حرشان ابنغداو بركي كسغاغر زخلن حرشا كاب بعراينا بستوادد ميكانيزيشن مسغغارن جمارو زرعي يبلوم استواددنا ميكانيزيشن حرشا منفصامون نتنحسو زلنا منقصاص بتعم كريتيكال يو زبلي ناي ماين ناي انرجين لوطي ناي ممصا غداي تنساي ناي مرغاص غداي ون نتنحسو زلنا ناي حرشا ناي سغغر نايلونا ناي مرغاص ان بوانا نت دما سغغر ناي مرغاص غداي فاندامنتال سلازخونه ابزي فولي تخرات كنغبرلنا ناينا وسيدنا نقدلنا ازم كلهم سراحتي منغست طرح زفصومه ما يكون عود حرشان مزمان اب سرحتي ميكانيزيشن تخرات مهاب وسانو مخانو زغلصو مختل حلاف بيرو اندستري تግራይ ايتا محاري غبر مكيل طعام ميكانيكال انجينيرينج بتزرعو زناد سراح زلو انفستمنت بوتا نخوهابو كم استوسنه ليغلصو كم كلل كساب حزي 6498 انا اشتي ماخلوتن عبيت المانيفاكتشر اندستري اللونا كابزي اتوم كلتميتن سبعان كلتن كاب دغز مص زنبره تكيوم زفريو مانيفاكتشر اندستري اللونا طعمون كاباتهم لعل خلتميت زخونو استفلالي ماشينريتات كاب زمرتو وي كاب زفريو حدا من السيناء مالتي كل المنغستي بقتا مريتنا انفستمنت ونكوهابو تودي لله مالتيو فابريكا مفرين مقطاطمن الكتريك تشكركرت نيكولاس چنفر كتما شرندا سلاسه نسرح زيبلوم مناسي عدل لقاح كم زمچاچو تغليصوم اتتكال مساعداي مايكرو فاينانسن لقاحن عقارن اميغوسن وعل لقاح بمسار 35 ميتاو عقيرهم بالكتريك سرحا باجاجات كوسدو كم زخلو مكتل مكايد سرح ايته مبراهتو لملم حبيرهم
እተን ብልቃሕ ዝውሃባ ተሽከርከርቲ ባጃጃት ባትረን ሓደ ግዜ ቻርጅ ተገይሩን ሓደ መዓልቲ ከም ዝጸንሕን ካብ 150 ክሳብ 170 ኪሎ ሜትር ክጓዓዛ ከም ዝኽእላን ከምኡውን 150 ኣምፒር ናይ ባትሪ ዓቕሚ ከም ዘለወንን ሙሉእ መቀያየሪ ኣቑሑት ኣብ ከተማ መቐለ ከም ዝርከብን ውሕስና 3 ዓመት ከም ዘለወን እውን አብሪሆም መከፋፈሊ ትካል ጨንፈር ሽረ እንዳስላሴ ኣይተ ገብረ መድህን ሰገድ በወገኖም እቲ ትካል ቅድም ክብል ብኤሌክትሪክ ዝሰርሓ ሞተር ሳይክላት እናቕረቡ ከም ዝነበሩን ናይዚ መቐጸልታ ድማ ብኤሌክትሪክ ዝሰርሓ ደረጃን ዝሓለዋ ባጃጃት ንተጠቀምቲ ብልቃሕ ምክፍፋል ከም ዝጀመሩን አበሲሮም መካየዲ ስራሕ ልቃሕን ዕቋርን አሚጎስ ኣይተ ጌታቸው ጥላህን ብግዶም ክገዝኡ ድሌት ዘለዎም ዝዓቆረ ወገናት ኣብ ዝሓፀረ ግዜ ንምትእንጋድ ድልዋት ምዃኖም ኣገንዚቦም ተወካሊ ኣደዳይ ማይክሮ ፋይናንስ ኣይተ ኣበዶም ፀሃየ ብተወሳኺ ምስ ትካሎም ብዝተገበረ ስምምዕነት መሰረት ንዓማዊል ስሉጥ ግልጋሎት ከም ዝህቡ ኣረጋጊጾም ክብል ሓበሬታን ርክብን ከተማ ሽረ እንዳስላሴ ከም ዝጸብጸቦም زخوركم تملكتنا حزد ما كنتات شرفوت أزر صدقان خدكتاتو ليك انقدكم سلام